إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم AOB كندا بالدارجة، ومرحبا بكم في القناة الأخرى اللي هي AOB Education اللي فيها دروس مهمة بزاف في دي كور بحال كونتابيليتي 1 كونتابيليتي 2 فيسكاليتي لي لوجيسيال ديال الكونتابيليتي وديال فيسكاليتي بارتيكولي. اليوم غادي نجاوب على واحد الأسئلة كيتشابوا اللي عندهم علاقة بلي مينور اللي كيجيو مع والديهم، طلبة أجانب أو عمال أجانب. قبل ما نشرح لكم هاد القضية هادي، الكندا كاين شكون هو المينور؟ كاين اللي عنده قل من 18 عام، وكاين بعض المقاطعات اللي عنده قل من 19 عام. بمعنى الراشد لو ماجور هو اللي وصل لاج ديال 18 عام في بعض المقاطعات، ولا وصل ل 19 عام بعض المقاطعات. شنو هما المقاطعات اللي فيهم لاج ديال الانسان كيولي راشد ماجور ل 18 عام؟ كاينه الكيبيك، لونتاريو، ساسكاتشوان، مانيتوبا، البرتا ou île du Prince Édouard. Donc, Québec, l'Ontario, Manitoba, Saskatchewan, Alberta ou île du Prince Édouard اللي كاينه في كندا أطلنطيك. هادو 18 عام راه راشد ماجور. كاين مقاطعات اخرين كياخذوه على 19 عام. كاينه نوفيل إيكوس، كاينه نوفو برونزويك، كاينه تيرنوف اي لابرادور، وكاينه كولومبي بريطانيك، ولي تيريتوار ثلاثه: تيريتوار نورويست، تيريتوار يكان، وتيريتوار نونافوت. هنا عندنا جوج ديال الحالات: يا اما لو مينور كاين مع والديه هنايا، او مينور كاين خارج كندا. راه غنشرح لكم هادشي من الموقع الرسمي ديال وزاره الهجره ديال كيبيك ووزاره الهجره ديال الفيدرال ديال كندا. نهضروا على اللي كاين خارج كندا: عامل أجنبي أو عامل أجنبي، étudiant étranger ou bien travailleur étranger. إلا كان الولد ديالهم مينور، يعني عنده 6 سنين، حيت هو بحال دابا في الكيبيك سيزون هو لاج اوبليغاتوار باش يمشي يقرا. إلا كانت عنده فوق من 5 سنوات وقل من 18 عام، الولاد خاصهم يجيبوا معاهم لو بير، يطلبوا permis en plus VRT, visa de résident temporaire. Il faut leur demander permis d'études, les mineurs, permis d'études عندهم فوق من 5 سنين، ما بين 17 و 6 ans. وغيطلب لهم CAQ راه كطلب الى عنده اكثر من عندك من سيزون للفوق. اوكي، كيبيك كتقول لك انايا الى الطفل غيجي يقرا في البريمير ماشي في الماتيرنيل وفي البريسكولير. في البريمير خاصو يجيب معاه CAQ، واخا يكون حتى اللي كاين هنا مثلا جا صغير راه غيجي بلا CAQ بلا بيرمي ديتود، حيت هو ما 5 سنين وتحت. جا عنده 3 سنين مثلا، جا لكندا ويوصل لاج ديال يدخل بريمير، خاصو يطلب CAQ. في الكيبيك خاصو يطلب CAQ. اوكي، نهضروا دابا على واحد القضيه مهمه بزاف، ديك لا ليتر داكسبتاسيون ديال المؤسسه اللي يقرا فيها. اش كتقول الفيدرال؟ كتقول لك إلا كان الطفل غيرافق والديه من الخارج حتى لكندا، لا ليتر داكسبتاسيون ما مطلوباش. ولكن الا كنتي انت جيتي هنا وعاد غيحق لك ولدك، خاصك لا ليتر داكسبتاسيون ديال لا كوميسيون سكولير اللي تابعه لك المدرسه اللي انت الحومه اللي ساكن فيها انت. نهضروا دابا على داخل كندا. اللي في كندا
نهضروا على الفيدرال ونهضروا على الكيبيك. الفيدرال كيقول لك الا غادي تمشي تقرا، الوليد ديالك غيقرا ماتيرنيل، بري سكولير تعليم اولي، ماتيرنيل الحضانه، بري سكولير تعليم اولي، بريمير تعليم ابتدائي، سكوندير ما تحتاج بيرمي دو طرافاي. الا كنتي هنا، الا كنتي هنايا انا كنتي خارج رانا دوينا غادي تجيبو. الا كنتي هنا ما تحتاج راه تقرا هادو، ما تحتاج بيرمي ديتود. الا عندك شي ولد هنا مثلا كان صغير ووصل مثلا كان كيقرا في السكوندير، ما غطلبش البيرمي ديتود. ولكن الا غينجح وغادي يمشي سميتها الكوليج سجل بوست سكوندير obligatoirement il faut lui demander un permis d'études. هذا الفيدرال. حنا في الكيبيك. نهضروا على الكيبيك. الكيبيك اش كتقول لك؟ quand l'enfant arrive à l'âge obligatoire de fréquentation du primaire, il faut demander le CAQ, certificat d'acceptation du Québec. يعني primaire, secondaire, post secondaire يعني collège, université إلى آخره. القراية في الكيبيك فابور، في البيبليك فابور ديال الاطفال ديال العمال الاجانب وسميتها وطلبه الاجانب فابور. بريفي اخويا دبر معاينك معاهم. في البيبليك شنو اللي كتخلص؟ كتعرفوا البيبليك كاين لك واحد الورقه فيها ليسته ديال الادوات، كاين شي مانويال اللي كتكريهم كتخلصهم، ومن بعد كانوا مضروبين ما والو كتردهم ليهم. اوكي. كتخلص الترونسبور، الا غادي الترونسبور غتخلصو سي نورمال، او كيبقاو تما في الكونتين الماكله ولا شي حاجه، ولا غتخليهم عندهم مثلا حتى الساعه تمشي تريكوبيريه، كاينه هذه. حاجه اخرى، الا غيمشي يقرا في اليونيفرسيتي الوليدات ديالك راه بيون. شنو لافونتاج؟ غيخلصوا بحال ريزيدون ديال الكيبيك، ما يخلصش كوم ترافاي كوم ايتيديون اترونجي. سي تري بون شوز. هذه الكيبيك بالحرامه فايته مقاطعات اخرين في هادشي، واخا هي مقاطعه صغيره ولكن عندها شي حوايج زوينين ما كاينينش في الاخرين. دونك نتمنى شرحت هذه القضيه دي، لان سميتها خطرت كنكون في شي لايف كنكون مثلا قوه اسئله يمكن ما كنركزش، كنقدر نقول شي معلومه ماشي هذيك. انا دابا كنقول لكم معلومه صحيحه، وانا غنوريكم دابا من الموقع ديال. اذا قلنا الا كنتي خارج كندا الفيدرال، الا عندك مينور عندهم من فوق من 5 سنين 13 عام، ضروري بيرمي ديتود. اوكي، ضروري بيرمي ديتود واخا مينور. اما اللي يكون ماجور هذاك راه بيان سور خاصو بيرمي ديتود. حنا كنهضروا دابا على المينور. بالنسبه الا غيجيو مع الوالدين من البلاد النيشان هنا، ما يحتاج ديك لا ليتر داكسبتاسيون اللي كتعطيها المدرسه او لا كوميسيون سكولير. الكيبيك ضروري السياكي. الا كان الوليد اللي غتجيبو غيجي وغادي يقرا في البريمير، هكذا بريمير يعني سيزون فوق سيزون، هي لاج اوبليغاتوار في الكيبيك. الناس اللي كيتواجدوا هنايا في الكيبيك، مثلا جاب ولدو عنده غير 4 سنين، في الكيبيك كتقول لك ماشي مشكل، الماتيرنيل والبريسكولير ما طلب لا السياكي لا والو، ولكن غير يدخل البريمير طلب السياكي. الفيدرال اش كتقول لك؟ الا كنتي في الكيبيك كتقول لك الا وليداتك غيمشيو يقراو ماتيرنيل بريسكولير primaire, secondaire, pas de permis d'études exigé. Ok, pas de permis d'études exigé. وكيقول لك راه خصك تشوف ديك البروفاز اللي انت فيها واش كتاكزيجي شي حاجه. انا دابا كندوي على الكيبيك اللي عايشين فيها. اما بوست سكوندير البيرمي ديتود الي اوبليغاتوار. انا نديكم دابا المواقع ملي كنت تهضر هذه ماشي من مخي. ها انتم الاخوان، ايتيديو كندا اون طونك كونفون مينور. غنخليكم الرابط باش تشوفوا s'occuper. Avant l'entrée au Canada, l'étranger, les enfants mineurs qui souhaitent étudier au Canada doivent présenter une demande de permis d'études avant leur entrée au Canada. Ceci comprend les enfants mineurs. Les majeurs راه ضروري تكون عندهم. وقلنا راه هادو راه داخلين فيهم حتى لي mineurs.
qui sont accompagnés de leurs parents qui possèdent déjà un permis d'études ou de travail valide. Si les enfants, si les enfants et leurs enfants viennent au Canada en compagnie de leurs parents qui sont titulaires d'un permis d'études ou d'un permis de travail valide, bien sûr, valide légal, m'expérience. Ils n'ont pas besoin de fournir une lettre d'acceptation. Les gens qui يكتبوا لي كيقولوا لي راه سميتها راه خاصنا ضروري داكسبتاسيون الى اخره. راه انتم راه بيرمي ديتود الا غتجيبوا لياتكم بلا غيجيو معكم ما كتطلبش. راه حتى كتكون مثلا عامل اجنبي طالب اجنبي جا لهنايا وعاد غيتبعوا المراه والوليدات هذيك اخويا غيطلبوها لك كطلب لي بيرمي ديتود غتطلبها لي حيت ما جاش معاك. اوكي. Ils n'ont pas besoin de fournir une lettre d'acceptation la région. Avant que votre enfant mineur ne se rende au Canada, assurez-vous que son établissement les établissements d'enseignement désignés تعرف بهم دولة أنهم يقراو فيهم les étrangers زائد يكون عندها un plan d'intervention approuvé en réponse intervention لو بقات حاجة ديال الكوفيد. هادو اللي خارج كندا دابا enfants mineurs déjà au Canada. Les enfants mineurs déjà au Canada devraient présenter une demande de permis d'études. Dans certaines provinces et certains territoires, il est possible qu'il ait besoin de ce document pour obtenir de services sociaux. Les enfants mineurs qui sont déjà au Canada peuvent étudier sans permis d'études s'ils sont dans l'une des situations suivantes. Ils sont à la matériel, quel que soit le statut des parents, maternelle, ou école préscolaire, ou primaire, ou secondaire, واحد في لي بارون ديالو اوتوريزي اما غيقرا يا اما غادي يخدم او يكونوا ابناء ديال لي ريفوجي هادشي ما كنهضروش عليه الى اخره. اوكي. هادشي الاخوان اللي كنقول لكم انايا ديال سميتها ديال الفيدرال. غنمشيو دابا لكيبيك. الكيبيك شنو كتقول لك؟ ها ميفي مينيستير ديميغراسيون la francisation et de l'intégration. Généralement, l'enfant mineur qui accompagne ses parents au Québec ou qui vient rejoindre au Québec, un de ses parents titulaire d'un permis de travail doit obtenir un certificat d'acceptation du Québec pour études ainsi qu'un permis d'arrêt. Ces exigences s'appliquent à l'enfant mineur à partir de l'éducation primaire. غير يدخل primaire c'est acquis obligatoire. OK. ولي مينور اللي هما جاو الكيبيك وما عندهمش لاج اوبليغاتوار باش يمشيو يقراو البريمير ما كيطلبوا لا سياكو لا والو. بالتالي كنقول لها ها هما كاتبين les enfants mineurs de parents travailleurs temporaires n'ont pas besoin de certificat d'acceptation du Québec pour aller étudier سميتها الا كان عندهم الا مازال ما وصلوش لاج اوبليغاتوار pour fréquenter un établissement scolaire يعني البريمير اللي هو à l'âge de 6 ans. OK. Donc voilà grosso modo un petit résumé واحد توضيحي ديال الحالات ديال لي مينور وقتاش يطلبوا بيرمي ديتود وقتاش ما يطلبش السياكي الى اخره. شكرا على المتابعه. وحاجه اخرى سميتها هذه القضيه ديال لا غراتويتي راه مهمه بزاف. كاين اللي غير انا ما نقراش في بلي بغيت نقري في بريفي فيه راه اطي خير خصك تخلص عليه. اما الا كان يقرا في البوبليك يقرا فبور. وليداتك الا مشاو قراو الجامعه وانت طالب اجنبي او طالبه اجنبيه عامل اجنبي وعامله اجنبيه راه كيخلص بحال كيبيكوا ريزيدون كيبيكوا سور لو سكيفي سور لو سول كيبيكوا يعني في مقاطعه ديال كيبيك. وبالنسبه للتغطيه الصحيه وليداتك مغطين صحيا بالقرار اللي صادق عليه البرلمان ديال كيبيك لاسومبلي ناسيونال اللي دخل حيز التنفيذ 23 شتنبر عنده التغطيه الصحيه على الطفل ديال اي واحد اجنبي عنده الوراق
ولا ما عندوش، وهذه تحسب حسنة جيدة لمقاطعة كبد. إخواني أخواتي، شكرا على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى حلقة قادمة بإذن الله.